करे दे, हदसना गिबत करे दे, लकम मुसालानो पुलिस बरनी, लकम तालिबानो लगी करे दे गिबत करे दे, हत्ता युबास कमा युबास मुशरीकहु من أين مطعمه يقبله؟ لو كده كنت تروح ولا لكن لا تفرش الصعب كده قالني يحب عاتب الأقوال أكثر كده به قال حدثنا محمد بن أحمد وهو بن مدوية قال حدثنا القاسم بن الحكم العلاني قال حدثنا عبيد الله بن الوليد الوسافي عن عطية عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مصلاه أنا نقدم إسرائيل مسكي سلام بتري جنبات بودي مسكي جنبات بودي فرأى ناسا كأنهم يبتشرون قال أما إن تاوي فرأى ناسا يجمعون ويتنوسلون كانوا يبتشرون ويخاني تاغوني اختارني خاني قال أما إنكم لو أكثرتم ذكر هذه اللذات لشغلكم عما أرى طالب لي خمدانا لكشرنا لتخرجنا من القريب فأقصد من ذكر هذه اللذات ما يوقع الموت فإنه لم يأتي على القبر يوم إلا تكلم ويقول لا قبر واي أنا بيت الغربة ذكرت نشنا واجما نشنا كل أبي بكر جانش أنا بيت الوحدة ذكرت وحدة ما ديوالي ما أنا بيت التراب تخار كله وأنا بيت أنا بيت البوليزو كل شيء ما شيء فإذا تقول العبد المؤمن قال قبر طوعي مرحبا بخير علي وعلى أن تتعلم برات علي أمان وقل أمان إن كنت خبرت بشغلته لا حب للمحكوم مات لا أجل يمشي على ظهري والدنيا في ولد على ذلك إلي فإذا ولدتك تبدلني مستوى كما ترى لي سلمة اليوم وصلت إلي فسترى صنيعي بك كما كان بذكره ويتصل من توسله فلا خمش يقول البارا فمن قال وإخواني لسنة المانية اللهم اجعلنا منهم ويفتح له باب من الجنة والدوالب على رباط تدريشي قالوا القبر لا مرحبا ولا عالم الذي بخير علي بسكر البارا لا غير تعالى أما إن كنت لأبغض ذات قبول لا مجال الشيعة الكريم إلي فإذا وجدتك يوم قرية وصلت إلي فاستراحني صديقي بك قال فيكتب عليك رابط الشكر انتهاء من يدر في الزوجة رابط بشمدماني حتى يلتقي عليه رابط بشمدماني يلتقي عليه
وتختلف أعداؤه فيوجد معيشي دار بخير ويوجد معيشي كلماتي أعداء